الحكي صار؟ اخذها وانا من ابوي. ولك اوقف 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 بعد اخوك، لا تطق الزلمه. اخويا اوقف ومشي عليكم الله ومحمد وعلي، خلنا نفتهم شنو السالفه. قولوا يا الله وما تستوجب التعاركون. اخويا حسام، حلالهم دش القاعنه وراح علينا الزرع والموسم كله. اخويا قولوا يا الله، استهدوا بالرحمن، بس لا تعصبون، والحلال يرجع وكل من ياخذ حقه. خير يا ستار، شكو صاير؟ هلا اولاد. ابوي خير سالمين. السلام عليكم الاولاد. وعليكم السلام. ورحمة الله. خير ابوي، شكو صايحكم واصل سابع ديرة، اكو شيء؟ خير خويا حسام، فهمني الصاير. اخويا عادل، الاولاد صايرة بيناتهم مشكلة وربك تلاحقت عليهم كا صارت بيناتهم سنينه. خير خويا حسام، فهمني شنو مشكلتهم؟ خو سالفة، خو سالفة، هاي عويدين وحويسم صايرين فريضة ويتحكمون بالناس وبكيفهم. جابوا يا شيخ شنو شغله؟ ولكم هاي السالفة ما ينسكت عليها، لازم أبلغ مصطفى بن شيخ دحام.